السلام عليكم خواتاتي خوتي، لاباس عليكم؟ هانين كي دايرين مع الصحه بخير وعلى خير، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى ما ينقصكم على حتى خير. وكنشكركم على التعاليق الزوينه ديالكم، وكنشكركم على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات. الله يعطيكم من فضله يا رب العالمين، ومرحبا بالناس الجداد ومرحبا بالناس القدام. اليوم عندي واحد الوصفه ما نقولش لكم مطرطقه، وصفه ديال هاد الريح ديال الكحبه ما خليش نهائيا. انا ما كنتش نقدر تنهضر، كنكحب نكحب نكحب حتى كنبغي نطرطق. عندي لكم واحد الوصفه غزاله ما شاء الله، وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. عندي مريوت، اولا كتشدي مريوت كتغسليها وتنقيها، تنقيها مزيان، هي كتنوض في كل بلاصه. كاين اللي كيقول لها مريوت، كاين اللي كيقول لها الشريفه، وكل واحد واش كيقول لها. وانا كنرحب بالناس خارج الوطن وداخل الوطن، اهلا وسهلا في الجميع. عندي هنايا الكاليتوس. الكاليتوس كيقول ليه، كاين اللي كيقول ليه الشجر، كاين اللي كيقول ليه الزفزوف، كاين اللي كيقول ليه حنا كنقولوا الكاليتوس. عندي هنايا المخينزه، عندي هادي المخينزه بلاتي، عفوا هادي سميتها المخينزه. هذا الكاليتوس في اي بلاصه تلقاوه. هادي مريوت، هادي مريوت. كتشدوا هاد الاعشاب كل هاد المكونات اللي انا حاطاها، كتجيبوا واحد الاناء، ما تبقاوش تخدموا فيه زعما الا درتو فيه هادشي بلا ما تبقاو تستعملوه من بعد الطياب. غتشحن مريوت كتطلق المروره، غتشدوا مريوت تغسلوها مزيان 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 صح ما يتمكن، وغديروها في داك الاناء. وغادي تشدوا هاد كاليتوس تاهو تغسلوه ديروا في الاناء، وغادي تشدوا هاد سميتها المخينزه وديروها في الاناء اللي كنقصد به انا اشنا هو كاسرونه تكون كبيره او كوكوط ما نستعملوهاش. ونقصوا البوطه بالمهل، نخليو هاد المكونات باش تعصر دقه دقه بحال كتقطر، ماشي نطلقوا عليها البوطه بالجهد، ما تبقاش فيها الفائده. كنعص بحال كنعصروها دقه دقه باش يبقى داك الماء كامل، وفي نفس الوقت كل حاجه كتطلق المفعول ديالها. هادي حنا وكتشدي ديك الكاسرونه ديري في هاد المسائل وديريها كتطبخ، كتبقى تطبخ تقريبا واحد نص ساعه ولا ساعه غير بالمهل. في الاخر ملي كتشوفي راسك غادي توجدي راسك، زيدي في البوطه وغطي الكاسرونه. غتغطيه في الكاسرونه، يكون معاك شي واحد في الدار يساعدك، تغطيه بالمانطا، غمي راسك، ما تخليش حس البرد منين يدخل. دخل البيت نعاس، شي واحد يساعدك يمد لك الكاسرونه، حيدي الغلاقه وعندك تحرقي. الله يحفظنا ويحفظكم. تحيدي الكاسرونه وتبقاي ديري تصهدي ودنيك، يعني تصهدي ودنيك كتقربي وجهك الكاسرونه، كتقربي الودن الاخرى حتى الكاسرونه، صدرك تستنشقي الهواء سخون ديال هاد المكونات، كديري باش كتطلعي النفس وتشمشمي هاد الريحه. وتغماي، يحيدوا الكاسرونه تغماي، نعسي، حاولي ما تنوضيش، نعسي. ومن الافضل الجميع يديروها في الليل صافي ونعسوا، والصباح تصبحوا بخير وعلى خير. انا قتلتني الكحبه، كنت كنبقى نكحب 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 حتى نولي باغا نموت. والحمد لله هادو من الاخر ليا مريوت الكاليتوس المخينزه دقه بطله الكحبه ما خلات. انا الحمد لله دابا 15 يوم وانا راقده، ولكن الاخر ليا هاد المكونات هما كلهم باقيين خضرين جداد. كيف انا نفعوني بغيت ننفعكم بهم. والله يجازيكم بخير، جربوه وتعاملوا معايا مع الفيديوهات. ثم تبارك الله عليكم، ديروا لي الابونيات، ديروا لي الابونيات، الله يجازيكم بخير، وديروا لي عفاكم اللايكات، والله يعطينا ويعطيكم من فضله. وشكرا شكرا لكم، وكنبغيكم كاملين، ومرحبا بالناس خارج الوطن وداخل الوطن، اهلا وسهلا فيكم. والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اهله وصحبه اجمعين، وشكرا.